سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ هانيين؟ صحيحتكم مزيانه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معي اليوم فيديو جديد ان شاء الله. اليوم غادي نبعدو شويه على الطبخ وعلى على الاكل والشرب. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد الوصفه، وصفه اللي غزاله وزوينه، وناجحه 100%. هاد الوصفه هذه كتدار الوجه، كتبيض، كتحيد البقع السوداء وكتصفي الوجه 100%، وناجحه 100% مع الاستمرار دائم. وغادي تلاحظوا ان شاء الله الطريقه دي، تلاحظوا النتيجه ديالها ان شاء الله. المهم اول حاجه في هذه الوصفه هذه كنحتاجوا فيها الحمص مدقوق مطحون، يعني طحنته على يديا، والروز حتى هو طحنته على يديا. وعندي تما كاينه معلقه ديال النيدو، وعندي هذا، عندي عندي دانون مسوس او يوغورت او لا. المهم هانتوما الروز طحنتو راسي بيديا وغربلتو، وعاوتاني الحمص حتى هو غربلتو راسي وخليتو، يعني الوقت ما بغيت نديرهم غادا نلقاهم موجودين. المهم اول حاجه غندير الحمص، غندير واحد 2 معالق هكاك ديال الحمص. غادا ندير الروز راه زوين، الروز واخا تكثروا منه يعني راه كيبيض وزوين وعنده عنده منافع زوينه للوجه. نيدو حتى هو غادا ندير حتى هو واحد 2 معالق. صافي، وغادا ندير داك نيدو، داك سميتو، داك دانون طبيعي غنديرو كامل، تقريبا كامل. يلا جاني في هذوك المقادير، حركتهم كاملين حتى حركتهم باش ينسجموا. صافي كتتبعوه راه كيجي زوين البنات، عرفتي راه غزال، غير تبعوه يعني واخا ديروه حتى 2 مرات في السيمانه، يعني راه زوين. الصراحه انا راه مالت وجهي شحال هادي ما درتلو حتى شي حاجه. ودابا ملي بديت ان شاء الله في هاد الوصفات انا ان شاء الله غنولي نشاركهم معاكم. المهم ندير لكم هذاك الشيء اللي مجربه انا وعارفه، يعني عارفه يعني ناجح 100%. صافي تما كاين راني زدت داك دانون طبيعي. غنحرك مزيان، نحركهم حتى كينسجموا. تينسجموا صافي، وعاد ان شاء الله غادي نوريكم الطريقه ديالو. واخا درتو انا في الليل، درتو حتى الليل، يعني جاني شويه الحال بارد دار لي البرد في وجهي. وما نشفش بالزربه، هو احسن ديريه بالنهار، ولكن انا ما يمكنش ليا نديرو بالنهار حيت عندي انا ديجا فايته، عندي محروقه من وجهي، ما تنبغيش ندير داك هادشي، ما كنبغيش نديرو بالنهار على وديت الشمس، على وديت ما خصنيش نخرج كاع للشمس. داكشي علاش ضروري خصني نديرو بالليل. صافي. المهم داك دانون راني درتو كامل، يلا جاني في العبار ديال داك المكونات. صافي، ما تنبغيش نكثر، انا اصلا ما تنبغيش نكثر، يعني خصني ضروري ندير داكشي طبيعي كندير لوجهي. ملي غنديرو ان شاء الله، ملي غنحيدو غندير غير شويه ديال الزيت العود غندهن به وجهي صافي، وغادا نعس، يعني ما غندير لا صابون لا والو، غندير نغسلو غير بالماء حتى الغد، زعما ملي نبغي نعس ندير ليه شويه الزيت صافي. الصابون ما كنغسلش به بزاف، كينشف البشره بزاف، كينشفها الصابون. صافي تما مني حركتو انا غنديرو غير في يدي، نوريكم الطريقه كيفاش ديروه. غندير تما كاين شويه في يديا، وغادا نخليه حتى ينشف مزيان، يعني بحال هكا غندير، بحال هكا غنديرو الوجه بحال هكا. غادي نخليه حتى ينشف، ينشف مزيان، غادي ينشف ما يبقاش داير صافي. وعاد غادا نوريكم الشكل ديالو في الاخر كيفاش كيجي.
ما عنديش هذيك الشيشه ديال لي ماسك، ما عنديش مازال، ان شاء الله يلا ناخذها. صافي دابا غنخليه حتى ينشف على خاطره وعاد نشاركو معاكم. صافي هنايا ملي نشوف هانتوما راه الشو راه نشف، راه مبقاش زعما مبقاش باين ولا ناشف. غادا نمشي نغسل ايديا. تما راه درت لوجهي ودرت ليديا وخليتهم حتى نشفوا على خاطرهم. صافي عاد شاركت معكم يعني كيفاش النتيجه ديالو الاخرى. غير كداوموها راه عنده نتيجه زوينه عنده الوجه. غير جربوه راه على حسابي. هانتوما شوفوا كي ولا، شوفوا الفرق ما بين ديك اليد ما بين اليد اللي درت ليها واليد الاخرى. عرفتي غزال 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 وكيصفي الوجه 100%. هانتوما شوفوا الفرق، يعني اليد اللي دايره ليها واليد الاخرى يعني كاين فرق كبير كاين. صافي كتبعوا هكا يعني واحد جوج مرات في السيمانه، يعني راه زوين. ان شاء الله ندير معكم وصفات هكا ديال التجميل زوينه. صافي تما غندهن وجهي انا غير بالزيت، راه يدي دهنتها غير بالزيت. الزيت حتى هو راه زوين لوجه، انا درت غير الزيت العود. هذاك الزيت عندي ديجا مسوس يعني ما فيه لا ملح لا والو. صافي هذه هي النتيجه ديالها. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتستافدوا منه، وكنتمنى يكون الفيديو خفيف ظريف عليكم. بالنسبه لهادو اللي بقاو غادي نديرهم في واحد القرعه ديال الزاج، قرعات صغار ديال الزاج، وغنخليهم فوق تما بغيت يعني فوق تما احتاجيتهم كنهز وكندير منهم. هانتوما انا كنهز غير بشويه وكنغربلو. دوك اللي كي زعما دوك هادوك الطريفات اللي غلاط كنعاود نطحنهم حتى كي زعما تيطحنوا مزيان. صافي وكنبقى وقت ما بغيت نستعملهم كنستعملهم. يعني الطريقه ساهله، كديريها راسك في الدار وكتعرفي شنو فيها، يعني شي حاجه مصوبه على يدك. كذا ومثال عاوتاني الروز حتى هوايا طاحناه على يديا. من الاحسن ما تاخدوش مطحون حيت تيكونوا يعني ما كيكونش 100% روز صافي او لا حمص صافي، يعني من الاحسن طحنوا روزكم. صافي وكنخليها هكا وقت ما بغيتو كنهز كنخلط منه. المهم هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم، ولا عجبكم ما تنساوش ديروا لايك ابوني جرس باش تلحقكم كل جديد. وشكرا لكم على المتابعه ديالكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. باي باي عليكم.